الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل الكيك من غير سكر. هنعمله ازاي؟ انا دلوقتي عندي كوبايه لبن، حطيت فيها بلح. هضربه في الخلاط دلوقتي قدامكم، وهصفيه من القشر عشان ده بلح، اللي هو البلح الناشف ده. انا نقعته، يعني حطيته يعني 4 ساعات كده، نقعته بقى اللبن طعمه كله سكر. فانتي كده مش محتاجة تحطي سكر للكيك. كده هي دي الكيك اللي من غير سكر. هنضربه كده مع بعض اهو في الخلاط، وبعدين اصفيه اهو. احطه كله كده اهو اهو، وهفضي برضو البلح معاه اهو. هضربه في الخلاط كده وبعدين اوريهولكم. حبايبي انا ضربت البلح اهو في الخلاط وصفيته اهو اهو، عشان لو في قشر كده من البلح اهو، زي ما انتوا شايفين كده. خلاص كده بقى، انا كده عندي السائل ده مسكر اللي انا هعمل بيه اللبن، سكر طبيعي من البلح. ف هعمل بقى الكيكه بقى العاديه بتاعتي، اللي هي ايه بقى؟ عدد 2 بيضه اهم. بصوا حبايبي كده، هحط بيضتين كده في الخلاط اهو. دي البيضه التانيه اهي. مش هحط سكر بقى معاها، هحط كيس فانيليا واضربها الاول اهو. هضربها كده مع بعض في الخلاط وارجع لكم تاني. خلاص كده انا ضربت البيض اهو مع الفانيليا. هحط مج من ان انا البلح اللي انا نقعته في اللبن وضربته وصفيته كده، ده مسكر خالص اهو. هحطه على البيض. طريقه سهله جدا وجميله جدا كده. السكر اللي جوه الكيك طبيعي اهو. هشغله تاني برضو، هشغل عليه الخلاط تاني وبعدين اقول لكم بقى هنعمل ايه. دي اول كوبايه اهي، حطيت 3 كوبايات كده. حطيت 3 كوبايات دقيق اهو. هحط عليهم كيس بيكنج باودر اهو، نجيبه احطه عليها. هجيب كيس بيكنج باودر احطه كله. يبقى انا كده وهقلب بقى ايه، هقلب الدقيق مع البيكنج باودر، هقلبه كده واركنه على جنب اهو. كده ده جاهز عندي، هركنه على جنب. وبعدين ايه هنعمل ايه دلوقتي؟ هحط على الخليط اللي في الخلاط ده يعني كوبايه الا ربع كده زيت اهي. هحطها وهبدا ايه اشغل الخلاط تاني على الايه الخليط ايه بتاعي. بصوا كده يا حبايبي، انا جبت صينيه بايركس عندي اهي، دهنتها. حطي شويه زيت كده صغيرين، تدهنيها كده بالفرشه كويس اهو. في ناس بيقولوا لي يعني الكيك في البايركس مش حلو، يعني قلت لهم لا عادي، انا بستعمله عادي مفيش مشاكل يعني، الحمد لله كويس جدا اهو. دهنيها كويس وبعدين هحط فيها شويه دقيق كده صغيرين اهو كده. وهعملها كده بالدقيق وارجع. بصوا حبايبي، انا عندي ده شوفان عليه لوز شرايح كده، وبذر الكتان. معرفش انتوا شايفينه معايا كويس ولا لا. و هحطه كده، لو انت يعني عايزه تحطي عادي حطي، مش عايزه خلاص. هو بيبقى جميل جدا لان القطعه بتاعت الكيك دي بتبقى فطار، فبصراحه بتبقى مشبعه وجميله جدا جدا. فجربيها، لو عندك شوفان حطي مش مشكله، جربيها. ما عندكيش ومش عايزه خلاص عادي، انا بس بقولك على الطريقه دي. كده اهي معلقه
معلقه كمان. حتى الشوفان معاه اللب اللي هو عباد الشمس ده اهو متقشر ومحطوط معاه. احط معلقتين بس اهو، وهقلبها كده مع الدقيق اهو. دلوقتي انا خلصت كده اللبن مع البلح والبيض والزيت. احطه هنا اهو، احطه هنا كده في البوله بتاعتي اهو. انزل بس الكميه كلها. الكيكه دي هيبقى سكرها طبيعي، فيها الشوفان. انا مش عارفه انتوا شايفينها ولا لا اهو. بصوا تقلبي كده نص دايره، متقلبيش دايره كامله اهو. حسيت ان هي عايزه سائل تاني حطي اهي. ممكن احط لها شويه بلح باللبن تاني بس خفيفه شويه اهي. حطي قلبي اهي عشان بس الهواء ما يطلعش منها. وتحطي نص دايره كده اهو، تلفي نص دايره، تقطعي نص دايره كده اهي. بصوا يا حبايبي، لازم لما تشيلي ايدك كده بالمضرب اليدوي يبقى الخليط متصل ببعضه، ميبقاش بيقطع كده. فانا هزود شويه كمان اهو. اهو مش بيتقطع ولا حاجه اهو. فيها نقطتين كده كمان اهو. انا حبيت ان اعملها كلها قدامكم اهو. شايفين كده بقى؟ ده القوام الصح، ان انتي بتقلبي كده اهو، مش بتنزل كتل ولا اي حاجه اهي، كلها متصله مع بعض اهي. شايفينها اهي. عندي الصينيه البايركس اهي، عملتها بالدقيق منها قدامكم كده. جربوها كده ان شاء الله تعجبكم. انتي كده مش مستعمله فيها سكر، هي بيضتين بس، والسكر اللي هو نزل من البلح اهو كده خلاص. طبعا انتي بتتعاملي بحرص مع صواني البايركس دي، خلي بالك اهي اهي. كده بقت جاهزه. هندخلها على الفرن على درجه حراره 180. الناس اللي عندها الارقام من 1 ل7 بتحطيها على رقم 5 الاول، بعدين لما بترتفع بتقللي شويه الحراره، بتخليها ل4 أو 3، وتسيبيها بقى تستوي براحتها. عندك المروحه بتاعه الفرن شغليها اول لما الكيك يرتفع بس، وبتبقى جميله جدا. وهوريها لكم بقى ان شاء الله. بصوا يا حبايبي، الكيك طلع اهو. بصوا نفشت اهي، خلصت. انا عندي شربات حطاه في التلاجة اهو، بس هتدهني بس ايه الوش كده بالفرشه ده لو انت عايزه، يعني مش عايزه خلاص اهو. هي لسه طالعه اهي. انا بدهن بس الوش كده زي ما انتوا شايفين كده، تبقى جميله جدا وهتعجبكم ان شاء الله. لو عايزه تدهني شربات، عندك عسل، مش عايزه تدهني وشها خلاص، هي خلاص خلصت. هي معلقه شربات واحده. بعدين عندي جوز الهند اهي، برشها كده فوق الوش اهي. عندك اي حاجه عايزه تحطيها حطي عادي اهو. بصوا شكلها حلو ازاي، لما تدوقوا طعمها كمان هيعجبكم جدا.
فعلا طعمها حكايه. بصوا كده، طبعا هي لسه سخنه، المفروض ان انا ايه يعني اسيبها تهدى شويه، بس انا عايزه اوريها لكم هتبقى عامله ازاي. اهو بصوا، بصوا طريه ازاي وانا بقطعها، جميله جدا. عايزه اوريها لكم بس من جوه اهي. بصوا شكلها حلو جدا، وطعمها وريحتها جميله اهي، واتعملت بسرعه جدا. خدت بيضتين بس اهي. بصوا، قطعيها بقى زي ما انتي عايزه، مربعات، انتي على حسب ما انتي عايزه اهي. انا عايزه بس اطلع لكم قطعه، اجيب طبق. بصوا، بصوا عامله ازاي، شايفين؟ شايفين عامله ازاي من هنا اهي؟ بصوا شايفين عامله ازاي، جميله جدا. بصوا هشه ازاي وطريه، وطعمها حكايه بصراحه. بصراحه يعني جميله جدا، والفكره ان شاء الله تعجبكم، ويا رب تجربوها. حلوه قوي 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 اهي. اقطع لكم واحده كمان، احطها في الطبق هنا كده. بصوا اهي، بصوا شكلها حلو ازاي اهي، شايفين اهي؟ بصوا عاليه ازاي وطريه، بصوا طريه ازاي اهي. بصوا، بصوا من تحت متحمره وجميله جدا جدا اهي. يلا قولوا لي بقى ايه رايكم في الكيكه الحلوه دي.